سلام مهت هبلنا خبركم تملكتنا على توزينا تحزنا لكم قريبنا لنا فلما كن نملا تختلت امنت كريستنا انكو عن بعل فاسيكا بسلام ابصحكم كنبل نفتو يورساليم قبر مدن بمداي ملكت قانقا دما علم صحي حغوس على توزيناتات مناساسنا حبيرناكم كنصنحنا علم صحي انكو عن بعل فاسيكا بصحك بفلاي بملكت قانقا اينا نفلطكمو استتدمط خنسمعيو الشيء أني ليرسالم قاع نملا تختلتي امنت كريستنا لفاسيكا بعل قاع بسلام ابصحكم كلفتو بفلاي دما تمزابلت زلهم احواتنا ناو عدكم قصال عمت تمليسكم نختخورو تمنيتي يغلص يرسالم بدقامي انقع حيرا بصحنا كلفتو يعني لعلم صحي كبرات تخاتلتي تلفزيون تግራይ ድሕር ዝሓጻር መሰጋገሪ ዜናታት ኸንጽልዩም ሰናጽና ناب فلاماي زينانا تنسجر تمزابلتي زوا معراب تግራይ ካብ ተጸባይነት ወጽዮም ነውር ህይወቶም ከመርሑ ዝምልከቶም አካላት ናብ መረበቶም ክምልስዎም ሓቲቶም እቶም ተመዛበልቲ ነዘዝበሉ በበዓል ሃፍቲ ዘርኡ ገብረ ሊባኖስ በዓል ትንሳኤ ምኽንያት በመግባር ኣብ ሰብዓ ካሬ ነተመዛበልቲ እንግዶት ምሳሕ ኣብ ዝተገበረሉ እዋን እዩ ሰላማዊት ገብረ አምላኽ ክተቀርቦያ بمخنيات بعل تنسائي بعل هفتي زرقو قبر ليبانوس نتمزابلتي انقدوت مساح جيروم بعل هفتي زرقو قبر ليبانوس أبس قاين مكران زرقو تمزابلتي نام مربطو من خملسو كلهم زملكوتهم أكالات كسرحي قباء إلهم حزب المعراب تفانقن أبكين دايميهن كل تقرواي كوالات تزيمة شوالين بفلايدن حزب المعراب أبتفانق الكوينكم أبشجر كوينكم سلته علو لكم نايم ودعتا جزاكم يلكم يزمنا حزبكم رأيمو قدام النتيجكم كعالز حزب زي كالكيندان كالشجرن كم توصوا بعلملو تسفع يوم وانا كايد سرح حجر سبكت زوبا مغلا ملعك برهان قبر سلاسة حشة تمزابلتين أبجز منكم اللسو كله ببعقم كحجز صويعم عدنا في الملس بقال تناجرنا بصحفه تفرمو دقاقيمو تسفاقيرو جن عالم زي فصمنا أو شجرنا لنا شجرنا خلنا واح أرز قبرلو جزية أحواتنا نصيبهم كمقاوي عيلام دكتور زرو قبر ليبانوس كالتهم تمساسالي لزهزب زي أبرحوقنا القربان زلو وزوصحلو እግዚአብሔር አምላክ ዝቃል زي قبلو أبي مانون يقومهم قوموس لدتا لماريام كاثوليكاويت بيت كريستيان مغلا أبات عمبرها أبسقاين تميتن زركب وغنات نمحقاس كله أسر بعل هافت زرقو قبر ليبانوس كسعب يقبايلهم مقابي ألفات دكتور زرقو كلت جرحتات اللوو اتحاد وغني علتاوين جراس إنها اللوو بعل هافت زبل سم أي متنن يبل كلاي مهب أيدكن يبل يهبلو أيدكنا أيدكني كالوتون ناتو أبنت نايتو تكالو أبنت كسعبو بزي سواعتنا النقرب ترجم تنسأي تصفى محداس يمو تصفى خنقرط يبلنان اغزابير كم زفصملنا دما نأمن زبلو دما وانا صحفي حبرت وانجيلاويان ابيات كريستيان تግራይ وانجيلاوي محرت اب برهان ايوم ناي تنسأي ترجم نبعلو ناي محداس تصفى ناي محداس اتحساسبا ناي محداس حساب يمو اتي زموت تصفانا دما لما عنتي بزي تنسأي زي ناب عدنا خنكينا املاقي قال يمو وصلنا يزبل تسفاهم كحدث بزمع عالتزي ملأخت خم حالف يدلي እንግዶት ምሳሕ ዝተገበረሎም ተመዛበልቲ ብግዲኦም ዝተገበረሎም እንግዶት ብምስጋን መንግስቲ ብህጹጽና መረበቶም ክመልሶም ድማ ሓቲቶም ጽቡቕ ደስታ ተሰሚዕን ኣሎ ከም ገይሩ ሙሉ ብርሃን ይግበረልና
لعدنا نملس أنا بطعمية لمسجل مستقبلنا خستينا طبخن غيركم نيكم جهاري هاكم دمنت عنا نهاكم زرو عمت بلدات مكانه بفاسكا مكانه كل ነገር አዘጋጅም ጸልናል ጣዕሚና ንመስክነ ዘሩ ኮርዲያንስ አድሜ ሀቦ ወሐምዝ ልበናሉ ፈጣሪ ሀቦ የሉላና ለው ግና ዋኑ በሰላም አድና ለምዕራብ አድና ክንከድ ሰላም ክሰድና አድና ሰላም ኮይኑ ፍቅርና ሰላም ፈጢርልና ለአድና ምንላስ ለምድላ حربኛታት ወጋት ተጋደልቲ መጉዳቶም ቀልጢፉ ክሐዊ ፍሉይ ቆላሕታ ክግበረልና ይግባእ ኢሎም እቶም ወጋት حربኛታት ነዝበሉ በምኽንያት በዓል ትንሳኤ በማሕበር ምትሕጋዝ ተጋደልትን ካልኦትን እንግዶት ምሳሕ ኣብ ዝተገበረሎም እዋንዮም ገብረ መድህን ተወልደመድህን ተኸታቲሉወላ ማሕበር ምትሕግጋዝ ተጋደልትን ስድራ ተጋደልትን ሕድሪ ምስ ዲያስፖራ ተጋሩን ማእኸል ሕውየትን ሕክምናን ሓርበኛታት በምትሕብባር ኣብ በዓል ትንሳኤ ንውጋኣት ሓርበኛታት እንግዶት ምሳሕ በርኪታ ሓርበኛታት ከላል ሓጎስን ኣጽባህ ተስፉን ተወለድትን ፈተውትን ትግራይ ዝገበረሎም እንግዶት የመስግኑ ብጣዕሚ ዝበዓቕዚ ያቀኒየለ የደውላ ኣነ ዝኽሉ ዓይን ኣረ ብርክት ደንዘዘ ቃትሪ ምስለይቲ ምሳና ኾነ ጎድጎድና ስለ ዝኸይድ أنا بتعامل مع مسجون خير بسالي داسكورا قبر له وسرح ميت إسراش حوم حدا بيري قصام لا تحت ولا لا أنا بمخارم ما ينقص اللي ذكرنا ساتر بمذكرهم أنا بتعامل مع مسجون وسايكولوجيا ورؤوس أوزل له نخيو قدا بعاق من الدرجة مساح انقدت خنقبر لنا يلوم ياو مساح ليلوم معنتي زقورنا بصوت تقالتي بتعمي إذا محور حدري بشوم كم توكالي نايز قبي بشوم تقالتي كمسكن يلدلي يعني يلي እቶም ሓርበኛታት ዛጌድ እኹል ሕክምና ብዘይ ምርካቦም ኣብ ጸገም በምህላዎም ዝምልከቶ ኩሉ ሓገዝ ክገብረሎም ይጽውዑ ብጣዕሚ ብዙሕ ጸገማት ኣለና እዩ ተጸገምናታው ሕክምና ኢልካ ሕክምና ይብሉ ንፈርጽ ሓፍና ዳ ውጭ ብገንዘብና ንኸድልካ ኣይሰዱ ኣብዚኣ ተዓፉንሁም ምትዩድ መዳም ትክክል ኣይኮነ ሕክምና ናይ መንገጋት ዝሓዙ ሰባት ኣብ ውጭ ዓዲ ትኸዱ ኢኹም ተባሃሎም ሓዚ ተርፎም እቶም ገንዘብ ደይብሉ ተርፎም ሰብ ገንዘብ እውን ሸግሮም ኣለዉ ኣብ ሓዘን ኣብ ቆዘማ እዩ ዝምህራ ቋት ጋር ነው ተስፋ ግን አይን ብርሃን ትግራይ የዛን ፋዛሪ ነው ከይተውገስ በቃ በውሽጣ ውሽጥ ግን በቃ ተዓምተና ተዓፍና ዛአካል ጉዱዚ ምን ተዓዱ ምን ተህዙ ምን ተምረበቱ ይሉ አካል ጎደለ ተጋዳላይ ስለዝኾነ ከሐውዝ ዝግባው ማዓት ለና ሳአን ሕክምና ሳአን ገንዘብ ግን ገሊኡ ሕሉሉ ዝናዝነራ ዒንቱ ገሊኡ ያው ርእሱ ገሊኡ ጋሩ ነርብታት ተታሒቱ ተጠሚዱ ዘሎ ተጋዳላይ معالتي بزناخد معالتي بزخدو ياو نالمسس لزخيد حزون تقدر زي كلاتنا بحاد خوينا هين مهين تواهلنا كن حجزو كن حكمو يزلنا أكاد سرح مأخل حوية حكمنا حربنياتات تجارلاي أريات دسن أتوموجات حربنياتات نمحكام مسدياس بوران كالوز ملكتهم أكلاتن سعرتات يجبروا كوانتالو هول بزي مخانو كل إجام كفسمي كبايلو لا منقص طرح جن كلهم كوصحهم سلزي يخيل أو حدا كده كوصح يخيل أو دقة زلوا يخون أو وش تعد زلوا تقرأ زم قدراتنا نمحكامن أقرب نتكلم على بقافن استوات أن أنا خيرهم قصة خمسة لهم طاقته يقبر مالته. أفتي إنقدوت مسحر بنياتات استرخابو بريزيدنت جزياو محدار تقرأي ليتنال جنرال تادس وردن من تهلاو هزبهم أب مخاطة موجودات زبصهم حربنياتات نمحكامن محجازن جزياو من محدار تقرأي أب قونا مخوينو كم سرح جاليسهم. بعل تنسعين تنخبر نتمزابلتن كالوت تقومات وجناتن بمحجازن بمتحلاين كون كمزلوا أبوتات حيمانوت تقويهم بعل تنسعين تقومات تجري تفتحهم تنسعين تجري زجهادلو نيفقرن حدنتن كونن أبوتات حيمانوت سمناي تمليتهم جاليت أملو حزون قبل مدن تولد مدن زرزر حيزلو በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። እግዚአብሔር አምላክና በቸርነቱ በምሕረቱ ሓልዩ ን2017 ዓመተ ምህረት በዓለ ትንሣኤ ዘብፅሐና አምላክ ኣብ ከተማ ዘለኹም ኣብ ወፃኢ ዘለኹም ኣብ ገጠር ዘለኹም ምእመናን ምእመናት እንኳዕ ኣብፅሐና ኣብፅሐኩም። بسم أبن والدن منفس قدسن حد أملاك آمين زخبراتكمن حزب እግዚአብሔር بحبار بفلايك حزب كريستيان
እንቃዕ ንበዓለ ትንሳኤ ፋሲጋ 2017 ዓመተ ምህረት بهوات أصنحكاتكم أصنحنا بسم أبون ودين منفس قدسن حدا أملاخ آمين نخلهم أوش تعدن وزعان زلهم تجارو بفلاي دما نسعبتي كريستنا أمنت بسمين بسم حفرة وانجيلاوين أبيات كريستيانات تجراين انقع نخلتشحن 17 مذكرتا بعل تنسائي قويتانا مدحنا يسوع كريستوس أبصحكم أبصحنا قبل يفتو بعل تنسائي أملكيتهم ملأختن قع أبصحكم زحلفو أب منبر سلامة كساتي برهان لعلواي بيت كنت أرثوذكس توحدو بيت كريستيان تجراي ليك باباس هاجر سبكت مقالة بوصو أبن إساياس قوموس لدتا مريم كاثوليكاوت بيت كريستيان مقالة أبات عمبرهن بريزيدنت حبرة وينجلاويان أبيات كريستيانات تجراي مقابي أبراهام ولد جبريلن بعل تنسائي تجراي زرقاقص اللو ناي سلام فقرن حادنتن كخوان سناي تمنيتهم قليصهم بعل تنسائيو ناي سلام بعل ناي محرة بعل ناي بركة بعل يقبرنا انكا بركة تنسائيو بركة رديت يحضرنا نعدنا سلام لحزبنا فقرن حادنتن يعدلنا ثم تفنقوا رحاب سلام بهيوتنا وقزهم يملسلنا تقراي عدنا أب حمامات بزح سعني حلا تقراي اتتسألو تنسائي نخي قبرلنا كل خيلتنا كنا وفي قبا بعد فاسيكا ناي سلام ناي قسانت حادنة فقرن متحللاين كوم دما ناي كحسان مصننا عن غزي يكون لنا سناي تمنيتيك جلص بعد تنسائي نعنا نأمنتي موتنا زتسعرلو نام زلالم هيوس زتساغرنالو تسفا مدحان نابانا نابدق سبات زمصلو ود سب كخفلو زي يخل ناي موت عدا غويتانا مدحتنا يسوع كريستوس زخفللو ايو بعد تنسائي حاتياتن بارنتن نايموت عدان استسعرلو معلت حويتنان وبطو فقر يسوع كريستوس انذكرولن بعل مخان زغلصو اتم ابوتات هايمانوت ባህል መተሐገጋዝን መተሐለላይን በመጥንኻር ነተመዛበልትን ካልኦት ጽጉማት ወገናትን ዝኻአልናዮ ክንሕግዝ ይግባይሉ ከምቱ ኣብ መስቀል ወጽኡ ነጻ ዘውፅአና ጎይታና መድኃኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ንስኻትኩም እውን ንሕና ኩላትና ዓቕሚ ዘለዎ ኩሉ ቤዛ ኮይኑ ንሕዋቱ ክረድ سلام كنبعلهم كم زلنا خنطيقهم كم زلنا خمزين دحر غيرنا ونتنيا بعالة سعي خون مالتيو لتشجروا خير السع حدش كده وانت نموقيا هذا عداقة تغلق لي قالا رئيا ايه جاني تازلات حنتي قيارون قمالين مكران زخانتهم كم زلوا ينسحات فسس تفاسس دقس كان مقبار نوغناتنا بمحجاز انتفناقلتي بمحجاز نقودات كوينات دقنا نحواتنا بمحجاز زتشجروا أقودنا زلوا دقنا أبوتاتنا بمحجاز كنحلفو ملأختي كحلف يدلي بعد تنسائي ناي عرقن سلامن كوهن مرحت تقراي ننبعلهم كان متفنان متهللا خنوصيهم فقرن حادنتن أب متنخارن ربحتات تقراين سلامن دحننتن هزب تقراين أب مرقاز كسورحو صويعهم أنا خنبر نسخات أفا زبل التحساسبان قبل رئيسنا أطفئنا تخرتنا أب تقراين تقارون تراي غيرنا بتنسائي مدحنا قويتان يسوع كريستوس تنسائي تقراي كن اللي شقبان حدنتنا أبز هانسو أبز برخون أدهمنا ربحات تقراين تقارون قدمنا أفلالياتنا بمحداق كسعون حزق بهم بمصنح أبداق محويت هزبنان عدنان أب مملاس تمزابلتن موحاس جزءات وحدنتن إمامات كنا تكبر يجب بايبل محبر كل مداي زمنا وماخل عداقة حدري بمخنات بعل تنساي أب ماخل محبحبي أدين زركبو هتاناتن أرقاويانن بعينتن جنزبن حاجيزام نستقبر لهم حاجز مسكنو تم وجنات كالتون عسر زسناي تكبارك سعبو تلابيهم تادل دانيو السنادي ولو محبر كل مداوي زمناو ماخل عداقة حدري بمغنيات بعل تنسائي أبي كتمام غلم ماخل محبحبي عدي نزركبو هساناتن أرقاويانن بعينتن جنزبن حاجز جيرام نستقبر لهم حاجز زمسكنو تم هساناتن أرقاويانن كالتون عسر زي سناي تكبارك سعبو تلابيهم أنا 6 عامات كده بجدا
عسكر حماي وطاني وجاكات أبو دوالو عدمحاكو ولادكم يريئهم نعنا بزوح حقيتكم ناخم دوالو عسكر كا خندي شحتكم أملاك يقبلكم بعلي يقبلكم أوزوني بوتا صبغ مستناقض إيرخيا بسمرتي تبي توصيدنا للا شكع خرمت البصح سرعة مرت مهرنا حدري بطعمي عاوي حجز جيرمنا اليوم قصلت كل ليلة ندلينا قالوا ساعات ليلة بنا يوم أسرت بلوم كموت ندلينا بسنا سرعة نركب تمرتله بسنا سرعة مالتي جن الشجر صبت بوتاني بطعمي وزجازة مالتي أبى حدا عرت شدش شوعت هنا الرس نوع كوس أبيرو ياترس ماخل محبحبي عدي بزي هايمانوتاون زرن أفرالايم ني 34 هساناتن 21 أرقاويانن عب محبحب كم زركب زقلصا أكايد سراحتي ماخل ويزرو أسير قبرتاتيوز استسقم هساناتن أرقاويانن مدقاف كله بزخالو عقمي كحجز سويعن عمن قدي التغاني هصاونتني اول دم كعبيوم لي يقولون اني هونا سبسل الخونه طرح يوز غزازي لنبرنا اب حدا الغا 10 8 يوم لرسلو زم هصاونت زيوم سو كرسو يقبومي اناغا عد تركبت يوم ناي شخم طرح يخوني لكلنا الملكتنا ايو ان كلنا بالخالنا يوني نالكم نبلو ناياتهم 10 تختيلهم خالوت مصيوم كحجزو ايا صاوعيتي لقرب اتي استغبر حجز بعينتن ترا ገንዘብን ልዕሊ 200 ከም ዝኾነ ዝሓበሩ አቦ መንበር ማሕበር ኩለ መድያዊ ዘመናዊ ማእኸል ዕዳጋ ሕድሪ ሸኽ ብሽራ ያሕያ እንገብሮ ሓገዝ ቀጻሊ ኢሎም ሃይማኖት ብለይ ይፈል ዘርእ ብለይ ይፈል ዓለት ብለይ ይፈል ለአከበት ሕብሕብ ጓልተንሽተይ ተላትናሞ መጽኹም ረኡልና ኢሎምና አባላት ቦርድ መጽና ሪኢና ነቲ ጉዳይ ሐቅ ምዃኑ ምስረአና እንታይ ተገበርና ይሐሽልና بنبرتن بطرقرشن نزا سبزيا كنحجزا خمزلنا وسينا اينا مصينا نزي دما لعل 220 شح قرشي نخنوفي بنبرتن بطرا ገንዘብን ኢና አውዚ በአካል ተረኺብና ለለና በቀጻሊ እንገብር ሓገዝ ከምለለ ኮይኑ አውጎን ኺኢና ኣብቲ ማእኸል መሐብሐቢ ጽበት መንበሪ ከም ዘሎ ዝገለጻ ወይዘሮ ኣሴር ብጉድሳት ወገናትን ዝምልከቶም አካላትን ህጹጽ ደገፍን መፍትሕን ክግበረሉ ድማ ትላብየን بتعدل دانيو تسناديو بمرهاو تسفاي زقرب صبصاب تخاتيلنا تملسنا نابزقط زينا خنسجر بعل تنساي زلو نزيبلو بمحجازن بمردان اماني كخبرو كم زلو ليكا باباس هاجر سبكت زوادو بتግራይ بوص ابن ليبانوس ميعيدوم بوصنتهم نملا تختلت امنت كريستنا እንኳን ብርሃነ ትንሳኤ በጽሐኩም ዝብል መልእክት ድማ አመሐላሊፎምሎም መሳርሕትና ሃፍቱ ብስራት ዝላአኹ ጸብጻብዩ በገብረ መስቀል ኪሮስ ከቀርበልናዩ أكاد سرح هاجر سبكت زوادو بتግራይ مقابي حديث عنق بحري بعلتن ساعي سعبت امنت أرثوذكس توحدو كاب حاتيات نابصد قدمتاو نسها زاتولو كور بعل بمخانو امنتي نت بعل تخبرو كاب فسس تفاسس بمعقاب نصقمات وغنات بمحجاز كعلو كم زلهم يገልጹ تنساعي ወይ መፋሽጋ ፋሲካ ካብ ዝብል ዝመጸቃልዩ ምሽግጋር ማለት እዩ ካብ ሞት ለህይወት ካብ መርገም ለበረከት ካብ ሓጢያት ናብ ጽድቂ كاب جهنم أسد لمن قصة سمات كاب سيول لا جنة تشجعنا له كاب ديابلوس جزءات ناب جزء بهر أملاك استملسنا له قالت يومه خمسة عبيت معلات كموس كله طرح كيف هناس كل جزء كنت حاجز يوم كنت ساد مسحتي زوزنا كل جزء ببكابنا ببجربتنا ببكتنا زلوا سجمات نفلت منا سلزي نصوم كنحجز كنتحجز كنتحلل كنردادا يقدسات مصحفت زوزنا مالتي كم تلومد ابز كبر بعل حزب تግራይ ننبعلو بمتحجاز تأزاز فطارو كفصم يغبا يبلو مغابي حدث عنق بحرين حمله تساي بعل لما ناي بكره بعلات ناي كلهم بعلات وانا متقاللي بعل عوي بعل توهلو زفلط بعل ስለዝኾነ ስለዚ ኣብዚ ሓዘንም ክውዕሉ ኣይግባይቶም ነዳያን تخافي الخا مبلع مالتي تخافي الخا بزو زي لبنا على نداي ومسكين خمس كون كله أفت دخان أفت مسكين زخانة سب لب أستوعلو زحق سب بتعمي بزو يولك اسم صحف مالتي يو ملتي كتير هنو أجزاء أبيار كخفوق مع التدمع يدحنا تصبوا مقبارس تنيل دايان محجازس نثم دكمتات محجاز لخم أيزخم أي تحزنوا
تخافنا نعلينا تخافيلو موعالس نبرخته ون يخون ايدتي هافتن ሊቀ ጳጳስ ሃገረ ስብከት ዝዋዶ ትግራይ ብፁዕ አቡነ ሊባኖስ ጾም 4 ተዛዚሙ በዓል ትንሣኤ አማኒ አበ ዘኽብረሉ እዋን ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ምን ተወድሰብ መስዋዕት ከፊሉ ትንሣኤ ዝተረኸበሉ ዕለት ብምዃኑ ኩሉ ክርስቲያን ተኸባቢሩን ተፋቂሩን ብምትሕጋዝ ከብዕሎ ከም ዝግባእ ይምዕዱ ትንሣኤ እግዚአብሔር አምላኽና ካብቲ ነበርናዮ ግርናተ ዲያብሎስ ነፃ ላውፅአና ናይ ነፃነት በዓልና ዓብዪ በዓልና በኽረ በዓላትና እሱ እዩ 5,500 ዓመት ረግፁ ገዚኡና ዝነበረ ነፃ ላውፅእ ዝወፃናዮ ነፃ ላውፅአና ደሞ ፈጣሪና መድሓኒትና ኢየሱስ ክርስቶስ እዩ እሞ ስለዚ እዚ ወሌታ ምፍፃም ብዓመት በዓለ ትንሣኤ ነኽብር ኣለና ተናኽብር ተለና ክርስቶስ ባዕሉ ሓምዱ ኣዘዘና تفاقرنا تخابرنا حاسبنا فتارنا اتابعنا تهنصنت بعلنا نفرنا بتحتنا دلو دخاتا دورقو ملعل دولو طيقا دولو حزنا سسنا همت تعلمتات نصانتنا خبر دبعات نسئيو ብጆኖሳይዳዊ ኩናት ካብ መረበቶም ተመዛቢሎም ኣብ ዳስን ኬንዳን ኮይኖም ብፀሓይን ቁርን ይሳቀዩን ዘለው ወገናት እውን ምሕጋዝ ኣገዳሲ እዩ ይብሉ ብፁዕ አቡነ ሊባኖስ ቤት ትምህርቲ ሰንበት ደብረ ሰማዕት ቅዱስ ጨርቆስ ከተማ መቐለ በዓል ትንሣኤ ምኽንያት ብምግባር ብልዕሊ 9,000 ብር ወፃኢ ንጽጉማትን ተመዛበልትን ወገናት እንግዶት ምሳሕ ገይሮም እንግዶት ምሳሕ ዝተገበረሎም ተመዛበልት ወገናት ካብ ተጸባይነት ወፅኦም ናብ መረበቶም ተመሊሶም ናብሮም ንምምራሕ ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ልዕሊ ዝኾነ እዋን ትኹረት ሂቡ ክሰርሓሉ ይግባእ ኢሎም ኣተሓባባሪ ምግባረ ሰናይ ቤት ትምህርቲ ሰንበት ደብረ ሰማዕት ቅዱስ ጨርቆስ ከተማ መቐለ መንእሰይ ግርማይ ካሕሳይ ተመዛበልቲ ወገናት ካብ መረበቶም ተመዛቢሎም ኣብ ሕሱም ጥሜት ስለ ዝርከቡ ካብ ዝተፈላለዩ መድረክቲ ኣካላት ብዝረኸቦ ልዕሊ 9,000 ብር ወፃኢ ንጽጉማትን ተመዛበልቲ ወገናትን እንግዶት ምሳሕ ከም ዝገበሩ ገሊጾም ዘላቂ ጸገማት ተመዛበልቲ ወገናት ንምፍታሕ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ምትግባር እዩ ዝበለ መንእሰይ ግርማይ መንግስቲ ፌደራልን ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይን ፍሉይ ቆላሕታ ክገብረሉ ድማ ጸዊዑ ከም ጸብጻብ መሳርሕትና መርሃው ተስፋይ ترادو محبر قدست أرسيما بمخنيات بعل تنساي لعل فرق مليون بر زغمت مغباو حاجز نستقم وغنات حجزالا بلاش فروا السرادي ولو غويتو نغوس كقربلنايو هاي نستقم وجنات لعل فرق مليون بر زغمت مغباو حجز غيرا حجز تجبر لهم وجنات بجدهم اتا محبر بزغبرت لهم دغاف بعل تنساي بحغوس مسدروم كخبرو عدل كم زفطر لهم يغلصو طعم يخبر انكم دونا عين صور نخلي صريحن زاتون طعم يخبرنا انا علي نسو تدرياني وحزلو على جزا خرينا علي يبليني اخو اغزابير كن صبقيو تخنته ري قدي 15 كيلو حرجنا درهو يحجزنا انا لما عنتي لصقمات لبل دقفهم غني اخم برهان يخنا براكم تنساعي زلالم لهاكم ينوركم زو محاتي صبق تنساعي وعلكمنا تمسجن درهو حرج حجزنا ني ويغني لنا بطعمي اتا محبر كاب ابالاتان دغفتان زرخبتو تصقم وغنات نبعال موعله حجز كم زغبر زغلصو اكاد سراح محبر ترادو قدست أرسيما ممهر بركت فسحين كالو سب هفتون عبا تقام نزول هزبهم دقاف كقبرو تقويعهم تقوار لي بلن بتعمل دخما شمكان لدورو كقنياس لبان كقنيا لي خلا زهزن لنا 15 كيلو لحد حساب مالتيو زي بمحورنا سو او ترادو قدس أرسيما دخيمهم زيرهم اسواسيهم لهاوسو هيوم كحجز لخ على سو دما لا في حجزو كرصح لي غبو ال بمها مالتي زي بونت زي يقبر لمحور سو او ترادو قدس أرسيما اتا محبر ترادو اب استفلاليو كبابيتات نستقم وغنات تقبرو زلا دغاف اتناخيرا كمتقصللو دما ممهر بركت فسحيه وسيخوم حبيرم زيناتنا كابه تلفزيون تግራይ بقطتا يخم اب مكتتال تركبو حزون اب بعل فاسيكا زطموت زيناتنا خصليوم
ጳጳስ ካቶሊካዊት ቤተክርስቲያን ዓዲግራት ብፁዕ አባ ተስፋ ስላሴ መድህን አመንቲ ክርስትና በዓል ትንሳኤን ተኽብሩ ካብ ሕሉፍ ብዝበለጸ ብምትሕላይን ምድጋፍን ከብዕልዎ ይግባእ ኢሎም ካብ ከተማ ዓዲግራት ዝርከብ መሳርሕትና ሚክያስ ታፈረ ዝለኣኾ ጸብጻብ እዩ ተኸታቲልና ንመለስ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ዝኸበርኩምን ዝኸበርክንን ኣብ ውሽጢ ዓድን መላእ ዓለምን ትርከባ ወገናትና ኣብዚ ናይ 2017 ዓመተ ምህረት ናይ መድኃኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ሕማማትን ትንሣኤን ንምኽባር አምላክ አብቅዕና ለሞ ልዑል ምስጋና መሳኹም ሓቢረ ከቕርብ ይፈቱ ርሑቕ ከይከድና ቀረባናውን ስበኺዩ ህፃናት ዝሓዛ ኣደታት ዝሓዙ ስድራ ቤታት ኣለው ምንም ዘይብሎም ካሓርሱ ዕድል ዘይረኸቡ ከእቱ ከምርቱ ዘይከኣሉ ነግዱ ዘይከኣሉ ከመይ ኢሎም ከም ዝነብሩ እውን ዝገርም ምንም ዘይብሎም ብዙሓት ስለ ዘለው ኣብዚ አምላክ ብዝሃበና ጸጋታት ይብዛሕ ይውሓድ ተኻፊልና ተስፋ ሂብና ተደጋጊፍና ከምቲ ኣብ ናይ ኩናት ግዜ ዝረኣናዮ መስተንክር ዝኾነ ፍቕርን ምድግጋፍን ምትሕልላይን ኣብዚ ሰዓት እዙይ ከዓ ናይ ዓለም ለኸ ደገፍቲ እውን ኢዶም ሒዞም በይንቶም ተሪፎም ዘለው ኣሓትና ኣሕዋትና ኣቦታትና ሽማግለታት ኣዴታትና ህፃናት ክበኽዩ ክሓዝኑ ክነብዑ ክንርኢ ከለና ነዚኦም ክንግደስን ብዝከኣለና ኣብዚ ናይ ትንሣኤ በዓል ዙርያ ተስፋ ዝኾኖም ሓገዝን ደገፍን ክንገብረሎም መንፈሳዊ ፃውዒተይ ንኩሎም ምእመናን ካቶሊካዊት ቤተክርስቲያን ከምኡ ኩሎም ክርስቲያን ንዝበዓሉ እዙይ ዘኽብሩ ዘለው ከምቲ ክርስቶስ ህይወቱ ስጋኡ ቆሪሱ ዘሳተፈና ንሕና እውን እታ ብኣምላኽ ተዓደልናያ ምክሪት ህይወት ንብረት ጸጋ ናይ ዝኾነ ይኹን ቁሳዊ ትሕዝቶ ምስ ብጾትና ቆሪስና ክነሳተፍ መንፈሳዊ ሕድረይ ፃውዒተይ ከቕርብ ይፈቱ استاذ ድማ ትግራይ ብጸጋታት ተፈጥሮ ዝተዓደለት ትግራይ እሞ ካብኣቶም ድማ ምስ ሓደ ክነላለየኩም ኣብ ዞባ ምብራቕ ትግራይ ወረዳ ሱብሓ ሳዕስዕን ጋንታ ኣፉሽምን ካብ ፀፍሒ ባሕሪ ልዕሊ 3000 ሜትሮ ብራኸ ዝርከብ ዓመጎዝ ማእኸል ቱሪዝም ክኸውን ይግባእ ተባሂሉ ታሪክ ደቂቀ እስጢፋኖስ ምስ ካብ ውቅር ቤተክርስቲያን ዝተፈልፈሉ ገዳማት ማርያም ደንገላትን ኢየሱስ ጓሕጎትን ማእኸል ቱሪዝም ብምግባር ናብ ረብሓ ክቕየሩ ክስራሕ ይግባእ ኢሎም ነበርቲ ወረዳ ሱብሓ ሳዕስዕን ጋንታ ኣፉሽምን መሳርሕትና ሃፍታይ ባህረ ናፍቲ ቦታ ተንቀሳቒሱ ዝሰናዶ ጸብጻብ እዩ ንከታተል بتاريخاو سندات زلاده بهيمانتاو قرصታት ዝደመቀ በተፈጥራውን ባህላውን ጸጋታት በጥበብ ቀዳሞቱን በፉልያ አቀማምጣ መልክዓ መሬትን ይልለ ዓመጉዝን ከባቢያን حزلنا البوتا أمونغو وردا سوحا سعسعين غانتا أفوشمن زركب عد سماعتنا تبهال الصواع انتخون ورداتا سوحا سعسعين غانتا أفوشمن بناية فترعوي قوتاتن أخراناتن استخون تخونو بتخال إجاز دما كم نبعل مريم دنجلات بيت يسوع وحقوت كم دما دقيقة استيفانس ناتبهال الصواع فولي تاريخاوي ما أخذ تريزون خون زخل حيمان توتيفيتات زوننو كوابتات يوم هزبع عموكوز عد سماعيت مسنك قرحتو زغلاين كم دسيت قبل عبيت انباطات زركب كوينو سفح عور هافت توريزمن فولي تاريخ زحاقو في خواب كم زخونه عبس خوابي زلو زقاتا توريزم مصنعات زكايدون
ኣብ ዩኒቨርሲቲ ዓዲግራት መምህር ሓጎስ ገብረ ማርያም የዘንቱ ዘለና ሎ ከባቢ ንዓዲግራት ገጽ ጥንታዊ ገዳም ማርያም ሲዒት ንዕዳጋ ሐሙስ ገጽ ጥንታዊ ገዳም ማርያም ደንገላት ንባሕራ ሲሒታ ወይ ንምዕራብ ገጽ ጥንታዊ ገዳም ቤተ ኢየሱስ ጓሕጎት ከምኡውን ደብረ ዘካርያስ ደብርን ሰለስቱ ደቂቅ ኣነንያው ኣዛርያ ዝበሃሉ ገዳማትን ካልኦትን ዝሓዘ ከባቢ ኣብ ልዕሊኡ ማለት እዩ ከምቲ ንሪኦ ዘለና ሰብ ዝሰርሖም ዝመስሉ ብተፈጥሮ ዝተሰርሑ ዘይመስሉ እምባታት ዘለዎ ከባቢ እዩ ታሪክ ደቂቅ እስጢፋኖስ መስካው ቅርብ ቤተ ክርስቲያን ዝተፈልፈሉ ገዳማት ማርያም ደንገላትን ኢየሱስ ጓሕጎትን ብምትእስሳር ዓርሱ ዝኽኣለ ህያብ መስሕብ ቱሪዝም እዩ ለኻቢና ይኮነና ንትግራይ ሙሉ ዘመሓድር ቦታ ንዮ ሃፍትንዮ ጸሊም ምንንዮ ቃላምጠስንዮ ኩሉ ቦታና ጸጋ በዲዮ ጸጋ ብጸጋ በሃፍቲ ለተሓጸረ ዓዲ ማለት እዩ እዞን ተዓብይ ቆማታት ነትሪእወሎም ከዓ እዚ እንባጓሰት ይባል ተፍትነ ሻሽመን ይባል ትክዮ እንባእኽሊ ይባል ጎርዒ ይባል ትክየነ ድማ ደርማአሞ ይባል هذه ناي أبو استيفانوس توانا مسرت الزئية دقيقة استيفانوس ياو تموق البطء من مري أمون الزخبائيو بدمت عليه 9 زخونو ني مسحب تريزم خونو زخونو آيات ابن تاز حاوسة ناي أركلتكار سايت وون عليه 4-5 زخونو زلوه 10 شوعات آيات تطلو بزبها البركي استزرقحو وقرات آيات كريستيان قالوا تقدم أجو زخونو ناي قدم ناي انتفقوا زخونو بزحت برانا مصحفتي زحزو آيات كريستيانات ونلونا مرحت هيمانوت بزمارين ورابن استعجبه هيمانوتو توفيت تسمعوا فولي حسيت يفتر الكا عينا وسلطان بتمسيت ولا حسيتي نرايو باينت ونتفه بعيداو كما نتفه صعيباتو يلوم يقدسو كانت زفصح فاسقا تاع عود عمد فاسقا سايلم يقدسو تخبر عبي بعل عبي تنساينا ايو اوريداتا سوحا سعسعين غانتا افوشو من زلو عقور هافت توريزم ማእኸል መስሕብ ቱሪዝም ክኸውንን ክሓውን ናይ ኩሉ ጻዕሪ ዝሓትት ጉዳይ እዩ ገና ዜራናዮም ብዙሓት ኣብ ትግራይ ቦታታት ኣለውና ብኸምዚ እንድሕር ቀፂልናስ ገና ብዙሕ ታሪክ ነይናና ታሪክ ሱስ ኢና ንወፅኦ ኣለና احنا በተዓቕምና ኣብዚ ከባቢ ዘሎ ጸጋ ሓንቲ ግዜ ዘይከድክዎ 10 ግዜ ዝመጽእ ጀርመና ወላ ክንደይና ኢኻ እስኪ ንሕናነትና ንፈልጥ ኢና ድና ንልሕዝ ትግራይ ኩሉ ኣለዋ ተፈጥራዊ ኣለዋ ባህላዊ ኣለዋ ملكا أمدراو الله هايمانوت بملو عينت توريزم أب تجري الله كله بحدا باكيج الله حدا توريست وي هواتاي نام حدا خباب خد كله تفطروا راح يكونن نقص خيد إذا راح زجواتات راح يكونن ددحرت جواتات قدامات الله ددحرت قدامات مصحفت الله تاريخات الله ددحرت قدامات سنهنس الله ناي سنهنس طبب ناي نولدات زمص ناي سنهنس تكنولوجي الله أملا تجري الله قرسي تفطروا ባህሊ ሃይማኖት እምነት بحفشة سلمنا يكون كريستنا يكون بملو كم ناب توريزم عقمي كيرنا إيكونومينا نعيلو نخيلنا استعز دما ناب كبابرا بعد تنسائي ملسكنا بلكم أب استفلالي هجرات عالم كبابرا بعد تنسائي خمينيرو ناب زبل حبريتاك نكاف لكم كلهم بيتي كريستيان أرثوذكساويان كاثوليكاويان أبيات كريستيانات لمو عامت بعل فاسيكا أب حدا معلتي يخبروا لهم قدم حزيز بزح جزي بعل فاسيكا أب استفلالي إيوان كخبر متنحوز فلت قينو نايزي مخنيات دماء تن أبيات كريستيانات عالم ز تفلالي قوات راس لزت كمايوم فلسطيناويان كريستيانات أبيت انتاويت كتما يروساليم أب زركب يسوس استسقللو استقبرلو بوتا مخانو أب زنجرلو بيتي كريستيان قدوس سبالشر أبز تخايدة سنسرعات قدوس حوش مع بمولع أخبيرهم تركاويان أمنت كريستنا أب مرسي أبز ركب أرثوذكساوي بيت كريستيان غريك تأكيبهم أخبيرهم يوم أب بيت لهم عربا وجمجم بحري أرثوذكساويان كريستيانات أبتا يسوس كم استولد اللازم من الله بيت كريستيان بعد الدتي يخبر لهم لوخو بوب فرانسيس بزو كاردينال جوباني باستيستان ناب كتما فاتيكان أب زركب بازاليكا قدوس بيتروس زكايد ناي تنساي بعد سنسرعات قداسي نخمرحو بوب فرانسيس ون كابز حدرهم حمام بولشر بيلوم اب تبع ترخيبهم يوم اب روسيا ون اب ستيت بيترسبرغ زركب
ኦርቶዶክስ ቤተክርስቲያን በዓል ፋሲካ ዝቀረበ ማዕዲ ኬክን እንቋቁሖን ቅድሚ ምብራኹ ንመእመናን ስብከት ዝቀርብ ኮይኑ እዚ ስነ ስርዓት ሎሚ እውን ፕሬዝዳንት ተሃገር ቭላድሚር ፑቲን ኣብ ዝተረኸብሉ ብድሙቕ ሃይማኖታዊ ስነ ስርዓት ተኸቢሩ ንቢቢሲ ተወኪሱ ወያንተ ብዙነህ ከም ጸብጸቦ ክብራት ተመልከቲ ዕላታዊ ዜናታትና እዚኦም ነይሮም ኢየሩሳሌም ገብረመድህን በመዳይ ምልክት ቋንቋ ድማ ዓለም ፀሐይ ሓጎስ ምስ መላሶም ያስቱዲዮ ሓቢርናኩም ጸኒሕና ደጊምና ንመላ ተኸተልቲ እምነት ክርስትና ርሑስ በዓል ፋሲካ ሰላም